وجود من المتسابقين فاز ويانا العلم والاسم والرقم. هذا مهم حتى لا احد يخربط بالتصويت، لان كثير من الشباب واحد من عندهم كان يصوت الاسم طلع دي يصوت الواحد عراقي والعراقي فاز والاردني ما فاز، فالكل فايزين ان شاء الله بحضورهم ويانا بشاشه قناه شذا الفضائيه وسمعونا اصواتهم، اهم شيء هذا. على كل مشاهدينا الكرام اريد نرجع لحبيبنا واخونا يوسف الديك. يوسف ما اريد نسالك هالسؤال، اريد نسمع من عندك، شو راح تسمعنا؟ من ألبومك الجديد اللي تنتج الشركة لو نعم. من اللي حافظه أنت؟ خليني هلأ حتى يعني أشق صوتي شوي سمعك ولو بيتين هيك نحيي فيهم الجمهور. نحييك. الله يسلمك يا رب. حبي لكم طبع بغير تكلف، والطبع في الإنسان لا يتغير. الله الله. حبي لكم طبع بغير تكلف، والطبع في الإنسان لا يتغير. الله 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 الله. أحب لقاء الأحباب في كل ساعة، لأن لقاء الأحباب فيه المنافع. الله الله. لقد نبتت في القلب منكم محبة، كما نبتت في الراحتين الأصابع. حرام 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 على قلبي محبة غيركم. الله. حرام على قلبي محبة غيركم، كما حرمت يوما لموسى المراضع. الله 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 يا يوسف. الله، احنا هذا اللي ندور عليه، النوعيه، بس يعني تكون هم بيك ان شاء الله. الله يجعلنا بيقبل ان شاء الله يا يوسف. نتمنى لك يعني الموفقيه بالبومك هذا اللي الناس تنتظره اكيد. يعني هسه قناه شذا مشاهديها ما شاء الله يعني ذواقين، واكيد يختارون الاصوات الجميله. يوسف، برايك الفيديو كليب كم الى دور من نجاح المنشد؟ يعني في ايامنا، في هذه الايام يعني ايش قد؟ 85%. 85 هيك ارى. حلو. 85% نجاح المنشد. يعني ما نجاح المنشد، نجاح العمل وشهرة العمل. بالضبط. يعني قصدك متى حتى المنشد يلي بيشوفوا عدد الناس الذين يرون المنشد بكليب واحد ربما يشاهدهم ملايين الناس. يمكن هو ما كشراء نسخ او مهما صار، مهما حصل من بيع نسخ المنشد او اعمال المنشد على اقراص سيديات او غيره، لا يصل إلى ربع ما سيراه عدد من المشاهدين لهذا العمل أو لهذا المنشد. حلو رأيك. طبعا أيامنا هذه يعني الكليب له دور كبير جدا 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 في مسيرة المنشد والانتشار الإنشاد بشكل خاص. نتكلم عن الموضوع بعد ما ناخذ محمد من السعودية. محمد السلام عليكم. محمد العسيري، انقطع الاتصال، كان بدنا انه نسمعك يا محمد بس واصل ويانا. برايك يعني انه الكليب بيوصل 85% للجمهور، يعني انت لربما تشتغل اوديو
4 مثلا البومات، بس تشتغل كليب واحد يوصلك يعني. صحيح. يعني هذا الاوديو اللي تشتغل يصل لشريحة أكبر بكثير وأكثر بكثير عددا من التي ربما ستباع وستتسوق في كل العالم بالضبط. بلحظة، صح. إحنا بكليب واحد. صح. شاهدنا احنا منشدين بنشتغل سنجل مثلا بالكليب نشتغل صحيح. أكثر من فاقوا شهرة اللي صاروا بيعملوا سيديات عشرات السنين. بالضبط. وشغله ثانيه هسه المنشدين بدوا يعني يبتعدون عن الانتاج الالبومات. صحيح. ينتجون صحيح. كليب يقول لك صحيح. انا اوصل للناس صحيح. يعني اكثر، وبنفس الوقت قضيتنا تنتشر اكثر يعني. هذا واقع اليوم. هذا عصر الإعلام بدون أدنى شك. هذا عصر الإعلام، عصر التكنولوجيا والإعلام. اليوم حلو. الإعلام المرئي مهم أكثر من المسموع. صار كان المسموع له يعني أخذ ذروة بفترة من الفترات في الحقبة السابقة، أما اليوم الدور للإعلام المرئي. حلو. رقم حلو يوسف. ناخذ ابراهيم عبد الوهاب. السلام عليكم يا ابراهيم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف الحال حبيبي؟ الحمد لله طيب. حياك الله يا ابراهيم. الله يحييك. كيف الجو عندكم اليوم؟ الحمد لله تمام كويس. بارد حلو. شوي. يلا نسمع من عندك ابراهيم، ايش راح تسمعنا اليوم؟ انشودة مشاري العفافي. يلا بسم الله. بسم الله. أنت الحبيب المصطفى، أنت الأمين، يا خير خلق الله، خير المرسلين، يا من إله الكون قد أوحى له بالنور والإسلام والحق المبين. آه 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 علمتنا حسن الفضائل والقيم، ميزتنا بالدين من بين الأمم، لما حباك الله خير رسالة، فيها قطعت الشك بالأمر اليقين. شكرا. شكرا لك يا ابراهيم، وتحياتنا لاهلك كذلك، ونتمنى تكون مجيد بدراستك حتى تنجح ونفرح بك ان شاء الله. مشاهدينا الكرام، خلينا نشوف الوجبه الثانيه من الشاركه ويانا بالمرحله الثانيه للبرنامج، ونحركوا ايدكم على التصويت حتى يصونوا ويانا. هالمره راح تشوفون اختلاف يعني بالعدد اللي راح يكون ويانا، يعني لربما كل منشد ياخذ بالمرحله الاولى اخذ نشيد واحد، لكن المرحله الثانيه راح ياخذ نشيدين. خلينا نشوف الوجبه الثانيه ونرجع لكم وفاصل. صوتك حلو. اهلا بكم مشاهدينا الكرام مره اخرى، ومعنا فناننا ونجمنا يوسف الديك. حياك الله يا يوسف. حياك الله استاذ بلال. الله يسلمك. يوسف، سمعنا ابراهيم، شو رايك بصوته؟ صوته جميل ابراهيم، ولكن نقطه مهمه، يعني نصيحه له ولالي ولكل منشد، ان يراعي موضوع اللغه العربيه. اللغه العربيه لكن طبعا وقال يا خير خلق الله، ويا خير، يا خير خلق الله، منادى منصوب. حلو. هاي ملاحظه دائما دائما دائما. يعني في طبعا الان صار موضوع الخطا بموضوع الاناشيد اقل من سابق. كنا قبل نسمع اناشيد ربما تقليدا او ربما يكون المنشد اصيل وترى فيها اخطاء لغويه فظيعه بتسم البدن، بتعصب. ما بيمشي الحال. لازم كل منشد قبل ان ينشد، عم بحكي عن منشد طبعا، الاخ ربما سمع خطا او شيء، ولكن المنشد تحديدا قبل ما ينشد يعرض كلامه على يكون لغوي مع مصحح لغوي، هو المفروض مع مصحح لغوي، او ان ياخذها تلقيا عن الكاتب اللي كتب له الكلمات لحتى تؤخذ بشكل صحيح. خاصه القصائد الفصيح، يعني الفصيح طبعا يعني طبعا المفروض ان تراعى، يعني اللغه العربيه هي الاساس. طبعا صراحه التقيت كثير من المرشدين، بس انت نقطه نبهتنا عليها كثير مهمه والله، مساله اللغه يعني طبعا مهمه جدا. مرات تدخل اكيد يعني تدخل بالمعنى، هاي تدخل بالمعنى قطعا مشكله قطعاً. يعني باعتبارك طبعا مشاهدينا الكرام، يعني لان يوسف ايضا ما شاء الله قارئ لكتاب الله تعالى وحافظ ايضا لكتاب الله. لو اسال الله ان اتم. احنا نقول حافظ حتى تصير عندك همه تحفظ القران يا رب. الله يتمم ان شاء الله. يوسف، برايك منشد الشارقه كم ضاف لك؟ منشد الشارقه اضاف لي الكثير الكثير، يعني طبعا برنامج ضخم مهم جدا، فسح المجال او افسح المجال امام المنشدين اللي هن، يعني انا ما حدا، يعني عدم مؤاخذه، لم يسمع بي احد خارج لبنان الا من وراء هكذا برنامج. طبعا على غرار البرامج الاخرى اللي هي
تعرف أنت وما أدراك ما تلك البرامج اللي نعم هي صح. تأخذ المغنين. بالضبط الأصوات فسبحان الله كنا دائما نقول